السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنتم معكم؟ إن شاء الله بخير. طبعا معكم من قناتي على اليوتيوب، معكم أبو الرود فل 8 من قناتي على اليوتيوب، ومن دونتي كمان أبو الرود فل 8، ومن صفحة دنيا البرامج وفيروز على أندرويد. طبعا أنا كان اسمي أبو الرود الريحاوي، بس عدلت الاسم وحتى سويت مدونة جديدة ما صار لها فترة. لذلك بتمنى الكل يتابعني على مدونتي ليصلك أحدث المناشير قبل وصولها على الصفحة أو على اليوتيوب. ولا تنسى كمان متابعتنا على دنيا البرامج، وضع الصفحة الشاهدة أولا، وعلى صفحة فيروس أندرويد كمان عملة جديد. بتمنى تدعموني عليها ليصلكم كل جديد، والاشتراك في قناتي ودعمي على الفيديوهات حتى استمر بكل مفيد. ما راح أطول عليكم. اليوم شرحنا راح يكون طريقة الحصول على رقم وهمي للتسجيل في جميع أنواع التطبيقات، سواء كانت الواتساب أو الفيسبوك أو غيرها. طبعا التطبيق مو مثل كل مرة. هذا تطبيق التطبيقات التانية راح في اجتنا شروحات فلبيني. طبعا انا كتير مبسوط لانه وصل فوق 25 الف مشاهدة على فيديوهي، على احدى الفيديوهات الرقم الفلبيني. هذا شرف إليه، واكيد كلهم استفادوا. طبعا هالدور ان شاء الله راح يستفادوا اكتر. الدور راح يعطيك التطبيق رقم باكستاني. الرقم الباكستاني راح يمنحك بس استقبال المكالمات، ما راح يمنحك الاتصال على اي دولة بدك اياها. يعني التطبيق راح يمنحك 5 اس ام اس و5 دقايق للاتصال بها. هاي ما بتحسن تستعملها غير على الباكستان، ما بتحسن تستعملها غير على الباكستان. هلا راح نبدأ بشرح التطبيق، ما راح طويل. طبعا انا راح اشرح لكم التطبيق بس كيف طريقة التسجيل وطريقة الحصول على الرقم حتى ما اطول بالشرح. طبعا هذا التطبيق يا شباب، هلا راح نفتح التطبيق. طريقة تسجيل ما بدها شيء عن طريق رقمك الهاتف، بس يكون عندك رقم حقيقي. مجرد ما فتحت التطبيق راح يحط لك فورا نداء دولتك. هلا بتروح انت بتسجل بالتطبيق. هلا بنروح نسجل بالتطبيق، عفوا راح احط رقمي. طبعا هلا راح يبعث لنا الكود وراح يضعه تلقائيا. هلا نضغط على زر التسجيل. راح هلا ننتظر الكود. مثل ما كنتم شايفين تم وضع الكود اوتوماتيكيا. طريقة الحصول على الرقم مثل ما كنتم شايفين بطريقة سهلة وبسيطة، ولسه التطبيق جديد. التطبيق مثل ما كنتم شايفين راح يطلع لك بالاول عرض رقمك، راح تضغط على انت كلمة يونايتد. انا طبعا مسجل قبل هالمرة بالتطبيق ويعطيني هذا الرقم بس تضغط هون عند الاسماء راح تلاقيه هو موجود مثل ما كنتم شايفين. هون راح تلاقوه هون للاتصال. هون راح يجيك الرسائل الصوتية، وهون الرسائل العادية، وهون تسجيلك مثل ما كنت شايفين. هون بمجرد ما ضغطت بإمكانك تعدل. طبعا راح يقول لك بعد ما تحط الرقم راح يطلب منك وضع اسم. انت تكتب الاسم اللي بدك اياه. مثل ما كنت شايفين مسجل اسمي ابو الرود فل 8. انت بتسجل انت اللي بدك اياه، ومجرد ما حطيت الاسم راح يعطيك رقم، وهو مثل ما كنتم شايفين رمز النداء 0 زائد عفوا 92. وهني راح يبدأ الرقم بقى من رقم 3 يلي بده يسجل بالواتساب، يمحي النداء الدولي دولته ويضع نداء 92. هيك بقى يبدأ بالتسجيل، وراح يبعث له. طبعا على الأغلب ما راح يبعث له الكود، راح تضطروا تعملوا اتصل به. راح يتصل فيكم التطبيق. طبعا بتركوا التطبيق شغال بالخلفية، راح يتصل فيكم، راح يوصلكم الكود وتحطوا بالواتساب. وبعد مبروك عليكم، تم تفعيل واتساب برقم باكستاني، او تفعيل الفيسبوك، او تفعيل غير تطبيقات. بتمنى اكون فدتكم. بتمنى كمان تشاركوا وتعملوا تاغ للاصدقاء، ولا تنسوا زيارة مدونتنا والتسجيل الاعجاب بها ومتابعتها لكي يصلك كل جديد وكل مفيد. وهيك نكون خلصت شرحنا لليوم.
والسلام.